السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في تحفيل التحفيل مع أحمد إسماعيل. الزمالك يقتنص نقطة ثمينة جدا من المقاولين بعد أن كان متقدم. غلطة من حسام عبد المجيد يتعادل المقاولين 2-2 في جولة 26 من الدوري المصري. مش دي المشكلة. المشكلة إن زيزو اتصاب يا جماعة. المشكلة إن زيزو اتصاب، يعني زيزو اتصاب بعد 3 مواسم، بعد 3 مواسم بدون إصابة. ربنا يشفيه ويعافيه. ولكن السبب زيزو اتصاب بعد فترة قليلة من المنشطات وكشف المنشطات والأحداث اللي دارت داخل نادي الزمالك. زيزو اتصاب في احتمالية إصابة مصطفى شلبي قبل السوبر، وتعادل مع المقاولين 2-2. المقاولين يتعادل مع الزمالك 2-2 ويبعد الزمالك عن منافسة الدوري في وجود الفار الحقيقي. فطبعا بعديه لجنة حكام أجانب ومش عارف ايه وفضايح وصحف أجنبية واتكلم الراجل والدنيا ابتدت تتظبط شوية في أخطاء تحكيمية، ولكن ما تبقاش كلها لصالح نادي معين، زي مباراة الأهلي وفي الجولة 25 ان هو كورة بتاعت حسب حسين شحات متداخل في الكورة او مش متداخل، ان هو حاجة برؤية حارس المرمى. ولكن دي غريبة قوي، يعني في الدوري الانجليزي تاني يوم على طول بالصدفة تتحسب، وهي يعني غيرها تماما. فده في اخطاء تحكيمية طبيعي، في اخطاء للفار طبيعي، ولكن ما يبقاش كله موجه لنادي معين زي ما حصل من الحكم الاجنبي كلاتنبرج. الزمالك يشيلوا مدرب، يجيبوا مدرب، يغيروا جهاز فني، يتكلموا جهاز فني يعني بخصوص الجهاز الفني. نتكلم على المجموعه المصريه، ابو واحد سيد ومحمد عبد المنصف ومش عارف ايه. يا جماعه الناس دي شريك كتير، يعني انت لما بتيجي تحسب كوادر نادي الزمالك بغض النظر عن الكوادر الحقيقيه اللي استبعدها مرتضى، من اول حسين الشحات، من اول حسن شحاته، وانت نازل هتلاقي ان الكوادر دي هي الكوادر الحقيقيه لنادي الزمالك. ولكن اللي موجود دلوقتي كلهم يعني لعيبه ليها قيمتها وليها قدرها على عيننا وراسنا، ولكن هم يعني تخيل انت بتجيب جهاز فني هو خسر سنين وعمر من الاهلي. تخيل انت بتجيب جهاز فني يعني كل خبراته ان هو اسمه نادي الزمالك او ما بيتكلموش عنك كمرتضى. فانت جايب جهاز فني غريب، هتشيلوه هتجيبوه هتروحوه، هو الاساس محطوط، العزبة موجودة. احتلال نادي الزمالك موجود، وانا ضد الموضوع بتاع مرتضى وعياله دوت، لان هو الكلام ده من قبل مرتضى هو موجود، خلافات مجلس الاداره والقصه دي والكلام ده كله. فهتشيل مدربين، هتجيبوا مدربين، هتمشوا لعيبه، طارق ساسي، بن شرقي، كلهم شالوا، كلهم اتحط عليهم يعني. الاهلي يفوز على سموحه 2-0 وتألق كهربا ومحمد شريف. كولر يعني ابتدى تظهر ملامح قويه قوي قوي قوي، روتيشن كويس جدا جدا بين اللعيبه، ابتدى يمشي كل اللعيبه، يحرك كل اللعيبه، ابتدى كل اللعيبه تنسجم. دي النقطه الاهم. مش المهم ان انت تعمل روتيشن للعيبه، مش مهم ان انت تغير في التشكيل، مش مهم ان انت تجدد تنزل تريح، المهم ان انت انسجام اللعيبه مع الروتيشن دوت، يعني مع تغيير المراكز وتغيير اللعيبه، وشيل ده وحط ده، ان اللعيبه تنسجم. فدي نقطه مهمه قوي. فهتكلم على الخطأ تاني، خطأ من لعيبة الأهلي وإحنا فايزين، عايزين هدوء أعصاب، محتاجين كل لعيب لكل ماتش. الشناوي بيضرب اللاعب، أي نعم اللاعب غلس عليه، اللاعب حجزه عند المرمى وزقه زقه جامده، لما طلع يعترض الحكم راح مديله كتف كده، بس طبعا الحكم مش عايز يرجع للفار عشان هو كمان يبقى فيه طرد او هو يجي انذار، ولكن الشناوي يستحق الطرد. لازم لعيبه الاهلي يعني تتماسك نفسها اكتر من كده. خطأ كبير من الشناوي.
الشناوي انت المفروض كابتن الفرقه، المفروض من ادم الفرقه لاعب دولي، ما يحصلش الكلام دوت. محمد محمود الماتش اللي قبليه كان لاعب، هو مهما كان هو لسه لاعب صغير ومش دولي يعني، او دولي بس ما تعمقش، ما قعدش كتير. فيا باشا نهدى شويه، لعيبه الاهلي تهدى له شويه. تحيه لكولر بصراحه، تحيه لكهربا. ازمه كهربا غريبه، هو بقى واجهه للسوشيال ميديا، بقى واجهه للاعلام. اشاعات، غرامات، يعني يعني هنعمل غرامه على كهربا. عدى عليها كام شهر عشان نراضي رئيس الزمالك اللي اتشال من منصبه، او يعني بحكم قضائي لسه في استئناف ليه حق الطعن عليه. فالموضوع ده يعني غريب شويه. فكهربا هو واجهه للسوشيال ميديا، واجهه قويه، هو خد مان اوف ذا ماتش، اداء ممتاز. ما كانش موافق في بعض الكور او بعض الباصات، الاسيست من زمايله ما كانتش مظبوطه. كرة ديانج غير موافق، يعني ما توقعهاش، ده طبيعي. كرة بيرساو كانت قويه شويه، هو بيرساو بطبيعته عند الجون رجله جامده، ولكن كواليتي الاهلي ابتدى يتغير، اداء الاهلي ابتدى يتغير. الروتيشن جميل جدا، تحيه لكولر، تحيه للنادي الاهلي. ان شاء الله ابطال الدوري، ان شاء الله ابطال الكاس، ان شاء الله ابطال السوبر، او احنا خدنا كاس وان شاء الله الكاس الجديد، ابطال السوبر ان شاء الله قادم، وان شاء الله ابطال دوري افريقيا. وكولر يحقق انجاز ما حققهوش اقوى اتنين جوزيه وموسيماني، وده المتوقع. انت لما تجيب مدرب بعد الانجازين دول، موسيماني اللي عمله في سنه، يعني خلينا نتكلم دي في حلقه لوحدها، دي حلقه قويه لوحدها. ولكن تحيه لكولر، تحيه للعيبه، تحيه لفكره ان هو يعني عدم وجود عبد القادر ده مهم قوي. يعني يا جماعه الفرقه اتغيرت، في كوره، في لعب. حسين الشحات قوي جدا في الجنب الشمال، فدي نقطه مهمه قوي. السلام عليكم.